إخواني وأخواتي، أولا لا بد أن نعلم قضية، وهي أولا أن صلاة المرأة في بيتها خير لها من صلاتها في المسجد، حتى ولو كانت في مدينة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لقول النبي عليه الصلاة والسلام: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله وصلاتهن في بيوتهن خير لهن. هذا في قضية ماذا؟ في قضية صلاة الفريضة، صلاة الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء. هذا قول النبي عليه الصلاة والسلام: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله وصلاتهن في بيوتهن خير لهن. ثانيا، إذا أحبت المرأة أن تصلي في المسجد فإنها لا تمنع إذا لم يكن ثم فتنة، وإذا كان يرى زوجها أو والدها مثلا من المصلحة بقائها في البيت، فلا يجوز أن تخالف والدها، ولا يجوز أن تخالف زوجها، ولا يجوز أن تخالف ولي أمرها، ما دام أن الرجل يقدر المصلحة بقائها في البيت لوجود فتن. حتى أنه في عصر الصحابة هناك من كان يمنع، مثل ابن عبد الله بن عمر، رأى بأن من المصلحة أن تبقى، لكن ابن عمر أنكر عليه إنكارا شديدا وقال بأن الرسول أباح ذلك. لكن هذا في زمن الصحابة، فكيف في زمن الفتن والفساد الذي يعيشه كثير من الناس؟ ولذلك يجب على المرأة أن تطيع زوجها، ويجب على المرأة أن تطيع والدها أو تطيع ولي أمرها إذا قال صلي في بيتك. الأمر الثالث: أيما امرأة أرادت الصلاة في المسجد فعليه أن تتقي الله في عباد الله، أن تتقي الله في بيوت الله. ذلك أن بعض النساء حينما يذهبن إلى صلاة التراويح والله كأن الحال رايحة لمنتزه، رايحة لحديقة، رايحة ما شاء الله تتفسحي، وأولادها ماخذة ما شاء الله العزبة كامل، قهوة وشاي وعصائر ودنيا، وإذا جت إذا المسجد بثت أولادها بثا ونشرتهم هكذا في المسجد، فيحصل إزعاج، يحصل تشويش، يحصل أذية، يحصل إذهاب خشوع، يحصل أشياء حقيقة ربما والعياذ بالله جلبت اللعنة والسب عليها وعلى زوجها. ولذلك على المرأة أن تتقي الله. إذا كانت المرأة حريصة على صلاة التراويح تروح لوحدها، ليش تأخذ معها ما شاء الله اللهم بارك الأولاد يجلسون في البيت؟ وإذا كانت والله أنا ما أقدر أخليهم في البيت، خطر عليهم، يا أختي الفاضلة صلاة الفرض غير واجبة عليك في المسجد، صلاة الفرض غير واجبة عليك في المسجد. كيف صلاة التراويح؟ وكيف ترضين وتطمئنين والله من دعوات الناس؟ وأنا أقول هذا الكلام ليس تنظيري، والله واقعي عايشناه. في كل سنة عندنا مشاكل في المساجد، بعض الأولاد هدانا الله وإياهم، والأولاد بالمناسبة معذورين، الأولاد ما يملكون يعني ما يفهمون هذه المعاني. أطفال صغار 4 سنوات و5 سنوات و6 سنوات، إيش يفهم هذا؟ ولذلك بعضهم يجعل المسجد ملعب كرة قدم، بعضهم يجعل المسجد ميدان لسباق الجري، بعض الأولاد يجعل المسجد محل الصراخ والصياح وغير ذلك من الأصوات. على الناس أن يتقوا الله. حتى الوالد يا أخي، أنت بارك الله فيك، إذا تقول والله أنا ما أستطيع أخلي أولادي في البيت، ما أستطيع والله أتحكم فيهم في المسجد، يا أخي صلي الفرض وصلي التراويح في البيت، الله يجزاك خير ويبارك فيك، صليها في البيت. ترى النبي عليه الصلاة والسلام صلى أغلب التراويح في البيت، فقط 4 أيام في المسجد وثم دخل بيته عليه الصلاة والسلام. كثير من العلماء أعرفهم كان يصلون في البيت، يرى بأن صلاة التراويح في البيت أخشع من كونه يصلي في المسجد. الإمام سريع، الإمام مثلا ما يعطي الحروف حقها من القراءة، وجود تشويش معين. فاتقوا الله يا إخواني، لا تؤذوا المسلمين. كثير من الناس والله يشكو في كل رمضان، يشكو من بعض الآباء، لا، وبعض الآباء للأسف الشديد مع هذا لما يقوم بعض الناس ينكر يغضب، يقول كيف تتكلمون على أولادي؟ يعني مثل ما أحب أني أجيب المثل العربي ما يليق، لكن يتقي الله. يعني حشفا وسوء كيل جاء يؤذي المسلمين، ومع ذلك يدافع عن الخطأ، ما يقول والله سامحوني يا جماعة الخير، أنا ما عندي أحد في البيت، أنا أحب أن أصلي في المسجد. لا، قوات عين، يجي ويتكلم ويجابه الناس ويسبب مشكلة ونزاع. هذا ما يليق، ما يليق. اتقوا الله. أقول هذا الكلام وأنا أعلم أني أطلت في الجواب، ويعني هذا السؤال أثار، لأن الناس يشكون، الناس يوصون يوميا يقول تكلم على هذه المسألة، ذكر الناس، علم الناس، هذه أمانة ورسالة أوصلها لكل من يشاهدني.